Hi بنات again. المهم نزلت لكم box في بوتيكي بس للعيون، مخصص من العناية لين المسكرة. آخر شيء حطيت لكم فيه أرمانا. أرمانا مرة حلو، يعني أنا أستخدم أرمانا وريفيتالاش ومافارا، كل الثلاثة هذول top. فأرمانا مرة حلو للرموش، يطول رموش، يكثفهم، يعني نفس الزيت للرموش تحطونه لما تقومون، لما تنامون. حطيت لكم فيه قلم حواجب، مسكرة حواجب، وايلاينر ومسكارا، كله ب371 ريال يمكن، وعليه خصم 20%. جوعانة، تخيلوا ما تغديت حتى، والله بموت. oh my god، كذا الحين لازم يجيكم يوم تنكرفون تنكرفون تنكرفون، بس it's okay، ما عليه. رايكم بشنطتي الجديدة؟ أعجبتني، wow صراحة، يعني ما أدري في أصغر، بس والله صدق صدق مرة حلوة، مرة مرة حلوة. كيف بعد نحط على الخصر. تخيلوا احنا جالسين لميمو اليوم، ميمو كل يوم طبعا، يعني ميمو شيخنا لازم يفطر كل يوم فلافل بيبسي، لازم يعني يوميا هذه الأكلة لازم تكون موجودة لحضرة ميمو. كوكي بنتي حبيب يعني فهمتني، مسوي يعني على راسي أوريك، وهو ياكل شاورما الفلافل بيده وينط التلفزيون، جت لحست هذه الأكلة. تخيل راح جاب shoes ورموه عليها بس ما قاسها. يوم رجعت شوي يصيح: شوق، شوفي كوكي ايش سوت. مرة شو يقول ماما بعد؟ يقول خلينا نفتح الباب خليها تطلع قبل تجي شوق. تدعسها سيارة وتموت وأخلص منها، بس بعدين قال لا، ربي بيعاقبني. ماما قلت إيه خلاص، بس اليوم عن جد قال لازم شوق تشوف لها حل، خلاص. هو يخاف منها، كان يمديه يوخرها ترى. ينقرف، لا ينقرف ميمو مرة. أصلا ميمو ياي، ميمو ياي لما يجي ياكل شيء لازم كذا يشمه، يشمه كذا ويستذوق، يستذوق عارف بالضبط. العدسة مرة رهيب، اسمه الاي موكا، طبعا من عدسات انستازيا، مرة حلو اللون. خليني اسوي zoom اكثر على العين، شوفوا. شكرا كوكي. هذه نظارتي اليوم، وكمان اخذت هذه تموت مرة style. المهم اخذتهم من كمان من brand كواي، ال brand رهيب للنظارات، صدق نظاراته حقات كرف. فكرة النظارات ترى لو خلصت ما مستحيل يعني تحصلونها، خصوصا يعني هذه الاشكال الحلوة ترى نادر تلقونها، زي بعض المحلات زي زارا لو خلص المنتج دورنا تقول لنا مين وبيلا تلقينه، تلاقين حبة بس. اللي ما يعرفون ايوا هو موقع العدسات والنظارات، سواء طب سواء زينة، تبون نظارات شمسية، نظارات نظر، كلها موجودة عندهم. واحلى شيء ان عندهم مكتبين في الخبر في دبي عشان يضمنون ان توصلكم منتجاتكم لاهل الامارات والسعودية. وكمان شيء ترى كل شيء عندهم اصلي 100% ومسجل ومعتمد في الامارات وفي السعودية. بالنسبة للتوصيل ترى التوصيل عندهم مجاني، وحتى عندهم دفع عند الاستلام مجاني، ما ياخذون سعر زيادة. وأفضل لو استخدمت كود الخصم لأنه راح يخصم لكم 15% الأول يومين جاية، بعدها راح يصير 10%، يعني تستفادون زيادة لو استخدمتوه اليوم وبكرة. رايكم نجرب الوان ثانية بعد؟ احس ودي اوريكم الوان، لا صدق احس عدسات انستازيا الوانهم مو طبيعي قديش حلوة، يعني الحين محتارة ما ادري اروح بهذا ولا لا. بجرب لون ثاني، اصبروا. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول. امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم هذول امس وصلوني، يلا نطلع لون نجربه. خلوني اوريكم، شوفوا هذا اللون، هذا جاي gray اكثر، حبيت هذا اكثر صراحة. شوفوا الفرق، مرة حلو، مرة مرة مرة. تذكرون اللون اللي اقول لكم لونه مرة طبيعي ويصلح للدوام؟ هذا هو. شوفوا ترى يعني لو ما دققتوا ما تفرقون، خصوصا من بعيد ابدا ما يبان، مرة يموت اللون. هذا اللون صراحة يعني من مفضلاتي، مرة أحبه، طبيعي مرة مرة مرة. شوفوا دخلت الموقع حقهم، بس تكتبون EyeWow على طول راح يطلع لكم. المهم لما تدخلون تطلع لكم كل العدسات، طبعا عندهم كثير انواع، بس خلوني اوريكم انستازيا ونظارات كاواي. شوفوا دخلت النظارات، عندكم هذول، شوفوا نظارات كاواي مرة جميلة نظاراتهم. إيه اتوقع عندي هذه بعد فوق، يعني عندي والله كثير اشكال من نظاراتهم، مرة احبها لانها تصلح يومية، حقة كرف ما تخرب على طول، ولا تشوفون نظري المكسور لاني مرة مقهورة عليه. و yes، فأنتوا ادخلوا وأكيد يعني راح تلقون شيء على ذوقكم. شوفوا هذه مرة حلوة حقت بحر. شوفوا هذا collection من عدسات أنستازيا، عليه خصم already. شوفوا هذا collection من عدسات أنستازيا، عليه خصم already. هذا ال collection الثاني من أنستازيا اللي هو اديكيت، كمان موجود، كل الألوان موجودة وسعره مرة حلو. هذا ال collection الثاني من أنستازيا اللي هو اديكيت، كمان موجود، كل الألوان موجودة وسعره مرة حلو. هذا ال collection الثاني من أنستازيا اللي هو اديكيت، كمان موجود، كل الألوان موجودة وسعره مرة حلو. هذا ال collection كمان اللي هو Dream، Dream Gray، Dream Hazel، كلها موجودة هنا. هذا ال collection كمان اللي هو Dream، Dream Gray، Dream Hazel، كلها موجودة هنا. هذا ال collection كمان اللي هو Dream، Dream Gray، Dream Hazel، كلها موجودة هنا. هذا ال collection كمان لو قلنا مثلا بنطلب Dream Hazel، تطلبونه كذا add to cart، بعدين نت ممكن ما تستلعن علي، okay بعدين نضغط هنا، بوريكم كيف تحطون كود الخصم، مرة سهل حتى ما يحتاج. شوفوا تنزلون كذا، بعدين فين نحطه؟ اصبروا انا اذكر. يا الله لا تفشلني، يا الله لا تفشلني. okay بعد ما تحطون المعلومات، ايوه انا شفيني فجأة فهيت. بعد المعلومات تسوون ال checkout، بعدين تختارون هنا طريقة الدفع، بعدين تحطون كود الخصم. بوريكم الحين كيف تحطونه. okay بعد ما تحطون، طيب هنا حسابي 175، بوريكم كم يصير بعد كود الخصم. خلنا اوريكم، صار 149، مرة حلو. طيب هنا حسابي والله أحيانا صدق تنكرفون، بس شعور حلو والله، شعور ولا أحلى. هذا لما تشتغلون شغل صدق أنتم تحبونه وما تتشائمون منه. الحمد لله.